الالتهاب. اول حاجه اللي غادي ننصحكم بها وهو هذا فريد بالعسل ديال المانيكا، هذا بالعسل ديال المانيكا. وانتم عارفين العسل ديال المانيكا انا اش كيدير؟ كيقتل لي بكتيريا، ياك كيحيد لي بكتيريا. هذا فيه ميل دو مانيكا وفيه ويل دو كاليبتوس، يعني الكاليبتوس. وهذا الكاليبتوس اش كيدير؟ كيسرح الحق. يا سلام، انا هذا هو اللي ينفعني صراحه. انا كناخذه، ها انا ما نكذبش عليكم، ها انتم شوف قربت نكمل. هذا ملي كنضربني البرد واحد النهار خليت سرج محلول والعسل. انتم عارفين ملي كيدخل الكولوندير وكتخلي سرج محلول كتفيق في الصباح، الصوت كيتمشي هنا كيكون مجروح حتى الصوت ما كيبقاش يخرج. هذا هو اللي خديت، هذا اللي نفعني. هذا كيتمص وملي كتمص وانت كتمصي وهو كيخرج العسل ديال المانيكا، وبطبيعه الحال كيسرح لك لو سيستيم ريسبيراتوار. بسم الله.